وصل إلى مستشفى الشهيد محمد يوسف النجار حالات تعاني من الإسهال والإعياء الشديد والحرارة، وهذا لا قدر الله يمكن أن يكون دليل على وجود أوبئة في داخل القطاع، وممكن أن تصل إلى درجة الكوليرا. تجمعات السكان في المدارس في الأماكن التي يلجأ إليها النازحون ولا يوجد بها ماء ولا يوجد كهرباء، هذه نذير شؤم أنه بعد يوم أو يومين أو عدة أيام ستكون هناك كوارث بيئية. شارل الزبالة هنا عند الحجر الصحي في الطريق العامة هذه، ما بنشوفش حدا إلنا هنا تقريبا فترة، ما بنشوف حدا إلا غير بس سيارة في هنا نفاية بتاخد بس على باب الحجر الصحي، حتى اللي على الأرض ما بتاخده بالمرة حتى نهائي. وإحنا بدناشد بلدية رفح إنها كانت تبعت لو أقل ما فيها كباش تيجي تحمل العلايات.